وسهلا، معكم حمزة de la chaîne، la page Facebook Beauty Star. جيتكم ب une nouvelle vidéo خفيفة ظريفه، revue على la marque Plume d'Ange، plutôt les deux produits اللي صيفط ليا الكازاوي، حيت شافني كنهضر عليهم بزاف. هضرت معاه عليهم بزاف وعجبني الحال وهضر عليهم حتى هو في la chaîne ديالهم en partenariat معاهم هو. اما انا صيفطهم ليه حيت كيبيعهم في la parfumerie ديالو، و bien sûr كاينين في tous les، plutôt des salons de coiffure professionnels et bien sûr كاينين en ligne، je pense في جوميا ولا ما عرفتش des sites. donc غنخلي لكم la page Facebook ديال Plume d'Ange و le Face ou plutôt la chaîne ديالهم و الانستغرام. ما عرفتش مالي، ما عرفتش نهضر هذا النهار. ما علينا، صيفط ليا deux produits كما شفتوا معايا في un haul. صيفط ليا هاد le sérum et هاد le savon naturel aux figues de Barbarie. هذا ال packaging، اما هو هنايا حيت استعملتها. donc خليكم معايا الا بغيتو تعرفوا هاد les produits واش زوينين ولا لا وشنو هو الراي ديالي عليهم. على بركة الله مع هاد le sérum Nutri Éclat بالكيراتين و kératine professionnelle، كيجي في un format ديال 50 ml. ما تديوش عليه، طاح ليا من هنا، mais le packaging c'est روايه، قصه، شنقول لكم عليه، واعر، حكايه. donc c'est un sérum، هاد le produit هذا هو le produit chouchou ديالهم. donc c'est، كيفاش غنقول لكم، la texture ديالو ثقيلة بزاف. le prix entre 60 درهم et 80 درهم عند الكازاوي وعند les parfumeries وعند des salons de coiffure professionnels. شنو غنقول لكم عليه؟ c'est top، c'est top، c'est top. ما قالوا pour les cheveux abîmés et secs، oui، secs، les cheveux endommagés وداك الشيء. donc داكشي اللي كاين فيه des ingrédients naturels، كيعطي l'éclat. كنت قلت داك النهار الوجه، سمحوا لي غلطت بزاف. كيعطي l'éclat للشعر، كيعطي واحد la brillance زوينة للشعر، كيعطي واحد l'hydratation les cheveux، كيخلي لك les cheveux ديالك هكا رطبين وهابطين. وحتى الكازاوي كيديروا. الا كنتي غتشريه لراجلك ها هو، كنتي غتشريه لك حتى هو ها هو. وشحال وانا كنستعملو وما هبطش بزاف كما كتشوفوا. donc au niveau ديال le packaging كيتحل هكا وفيه une pompe بحال هكا. واللي عجبني بزاف ما فيهش هذيك طويلة هكا لداخل، داك ال tuyau اللي كيطلع le produit هكا في la pompe. donc منين كيكون le produit ثقيل ما كطلع لكش ال produit حتى كتبقى دير ها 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 ها، ها بزاف. donc كما كتشوفوا معايا هادي بوحدها اللي كتجر le produit. منين bien sûr منين غيخوا غيبقى لك شوية هنا، غتديري هكايا وغتديري ب la pompe ديالك هكا. donc كما كتشوفوا كاينه هاد الفوقانيه هادي وكاينه واحدة اخرى هنا، je pense تبان لكم حتى هي هكا، حتى هي كدوز le produit. ما عرفتش واش ها هي دابا كتبان. donc حتى هي كدوز le produit للفوق. كما قلت لكم هاد le produit ثقيل في la texture ديالو، وهنا غنوريكم دابا على يدي، غتشوفوا كيفاش ثقيل وشوفوا كي غيهبط، يعني غيهبط بواحد الصعوبه. شفتوا ثقيل، ولكن en même temps ملي كديروا في les cheveux ديالك ما تيبقاش gras. شوفوا غير la brillance اللي في يدي، انا غن étaler مزيان في يدي ماشي ينوض ليا الشعر في يدي. هانيه، حنا رجال، هانيه. donc شوفوا ليا، c'est un top وما فيهش les colorants وما فيهش les sels d'aluminium، ما فيهش les colorants وما فيهش البارابين وما فيهش، مشات لي، sans parfum. c'est bien، ما ديروش les parfums les cheveux، وكاينين des parfums spécial pour les cheveux، ما تبقاوش ديروا les parfums لشعركم. هذه غير ملحوظة باش ما يطلع لكم الشيب. donc دوزو deuxième produit واللي هو الصابونه ديال ال figue. لكم نكملوا la vidéo ديالنا على هاد le savon ديال Plume d'Ange. donc le savon كيجي هكا في الخضر، donc ما قالوا figue de Barbarie، راه في figue de Barbarie خضر. كما كتشوفوا فيه واحد الحبيبات كيغوميو. donc هاد الحبيبات انا جاوني فحال الشربيعات ولا ديك الربيعه ديال دوك الوريقات ديال ال figue de Barbarie. ما عليناش. donc كما كتشوفوا le produit خضر هكا كيموسي من داكشي. c'est un savon anti-âge pour les peaux اللي باغيين هكايا يرجعوا الشباب لوجههم. كنصحكم به بزاف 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 بزاف. les ingrédients فيه les huiles de graines de figue de Barbarie وفيه huile de palme وفيه les acides و les sodium والغليسيرين. كيرطب الوجه، كيخليك وجهك مجبد، ماشي مجبد ملي كدير شي produit هكا pour les peaux grasses كيخليك وجهك مجبد، يعني كيحيد لك كاع داك. Le sébum وداكشي هذا كيحيد le sébum، mais ما كيخليكش وجهك مجبد. المهم كيعطيك l'effet ديال l'anti-âge. C'est un top de chez top، واعر. هو اللي كنستعمل دابا بوحدو في الصباح، كنغسل به وجهي. كنصحكم به، سولو bien sûr الكازاوي على le prix. Donc نخليكم راحة البال، وكانت هذه هي la vidéo ديالنا. Plume d'Ange، شحال كنعطيها على 10؟ كنعطيها 9 على 10. لاول مرة كنعطي un produit bio 9 على 10، حيت عجبني vraiment بزاف، وكما قالوا du beau، du bon et du bio. نخليكم راحة البال ونتلاقاو في une autre vidéo ان شاء الله.